عاكف، عاكف ارجع لهون. عاكف، عاكف. وانتوا عم تتلاسنوا كانت شوي تانية راحت علينا. عاكف اطلع بسرعة من هنيك. غطوني انتوا، سمعتوا؟ لك ارجع لهون. عاكف خليك. حاطلع. تمام. عاكف لا تروح، وقف. عاكف وقع مسدسه. عاكف، عاكف انت منيح؟ سمعني صوتك. عاكف رد علي. عاكف، عاكف. بلتا، بلتا وقف، خليك بمكانك واصحك تطلع. شو رح يصير بعاكف؟ خليه يدبر راسه، انت اهتم بالمسلحين. ليش هيك عم تعمل إلكار؟ وقفي، وقفي إليف، لوين رايحة؟ بدي اشوف عاكف. لك لا تروحي. قلت لك بدي اشوف عاكف. خلص خلص انت روقي، انا بروح بشوفه. شباب احموني. ماشي. عم يندق الباب. اوعك تفتح لمين ما كان. بركي واحد منا. طيب استنى شوي. ايه شباب، عاكف منيح، بس ما بعرف وين موجود هلا. ساعدوني، ساعدوني، أنا متصاوب. افتح له، هذا واحد من جماعتنا ومتصاوب. اوعك يطلع صوتك، اوعك. الله يلعنك يا حقير. ايه هيك انتو رح تروحوا من قدام، بدي اياكم تلهولي المهام الخاصة، واذا استدعى الامر لا تترددوا وتعرضوا روحكم للخطر. منين بجيب الأفكار الحلوة أنا؟